مالي وحنا، فين هي السنغال؟ فين هي الجزائر؟ فين هي مصر؟ مالي وحنا، مالي. أداء باهت وتعادل يثير انتقادات الجماهير المغربية في الرباط. فرشنا. تابعتي الماتش ديال اليوم، التعادل contre مالي، واش كانت خيبه امل من بعد هذا التعادل؟ ماشي خيبة امل، والفقسه ديال الامل. وهذا الركراكي وسوق ميت، باش جاب سايس وجاب الياميق والكتابة طلعات. والله ما غنديو كاس افريقيا. ها كنجيو نتعصبوا، كنشريو العصب بالفلوس. سير الركراكي ما كاينش اصاحبي، لا دفاع لا هجوم والو. واش الدراري تقاتلوا؟ شنو جايب؟ ما كاينش اللي كيتقاتل. شي حكيمي ما كاينش. ما لقيناش حلول. وما كاين لا حلول. مالي وحنا، فين هي السنغال؟ فين هي الجزائر؟ فين هي مصر؟ مالي وحنا، مالي تفرشنا. عطيني اخويا، ضيف ليا. واش حشومه هذا الجمهور يخرج من فقوس اصاحبي؟ راه تفقسنا من الاول تفقسنا. جايب ليا سايس ولا غندبر صاحبي، والله تا غندبر صاحبي. جيبوا الكاس، الكاس، شي الكاس. ما يخرجش. تعادل مع مالي، مصر ربحت جنوب افريقيا في الماتش الجاي. انت راك تعادل مع مالي وفي بلادك قدام الجمهور ديالك اصاحبي. انت بدا كيقول لك لا، راه حنا الاولين في ال groupe، ومن بعد شي السنغال كيفاش كيلعبوا، شي مصر كيفاش كيرجعوا، تونس كيفاش تسيفات في الماتش الاول، وحنا مالي اصاحبي.